عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم عندنا فيديو جديد غنقدم لكم كيفاش طريقه الحامض والزيتون. الطريقه اللي كندير انايا مزوينه كتصدق. نبداو على بركه الله. نقدوه يصبر لكم، يدير لكم تاع ما يخسر ما والو، بحال في الزنقه كتشديو حتى قريصه كتقرصيه بحال كتقبيه ها شويه بالموس، ما تقبيش بزاف، ها شويه تقبيه وكتحطيه كتغسليه وتسكطريه وعاش كدير ليه الطريقه تقبيه بحال هكا، كتشوي بيه كله بحال هكايا تقيبه، ها تقيبه بحال ديال الزنقه كتكمليه كله بحال هكا بحال هكا كتكمليه. وملي كتسالي كديري فيه قرعه بحال هكا وديري عليه الملحه وديري عليه شويه زيت العود وكتغلقيه عليه. وملي كتغلقي عليه كيدوم بحال هكايا. السر ديالو ما تحليش عليه، زمطيه، الا زمطتيه كيعود بحال ديال الزنقه. ها هو بحال ديال الزنقه مرطب، شتيه؟ ها هو بحال ديال الزنقه. هذا يلاه كترطبته، هذا يلاه دابا كنصاوب فيه. راه يدوز لك تاع ما يخسر ما يترخى ما يدير حتى شي حاجه، غيتغمر ويجي زوين بحال معسل. السر ديالو هي ما تحليش عليه. الساعه اللي تصاوبيه زمطيه واحد المده، داك الشهر ولا داك هذا بدا يتحلي تلقايه من داكشي. ها هو يدوز لك عام ما يخسر ما والو. هذه هي الطريقه، جربوها غتعرفوها كي داير، تجيكم زوينه وغتعجبكم. الطريقه ديال الحامض، دابا الحامض راه موجود، راه رخيص وموجود. هذه هي الطريقه ديالو. دابا غنوريكم الزيتون كيفاش تا هو تستعملوه، تا هو ما يخسر ليكم، ما يطيب بزاف ما والو، ويصبر تا هو يبقى لكم واحد المده طويله. ها هو كيفاش. دابا كتجيبوا الزيتون كتعزلوه بحال هكا، كتعزلوه كتغسلوه وما كتشرطوه ما حتى شي حاجه، كديروه في قرعه ولا في برميل ولا في سطل بحال هكايا، ديروه في الماء. ها هو درتو في الماء انايا، ودرتو في الماء ما شرطتو حتى شي حاجه. ها هو درتو في الماء نتوما كتشوفوا فيه كيبقى. نبدل ليه المره الاولى، كنبدل ليه المره الثانيه، كيدوز 4 ايام كنبدل ليه الماء، عاود ثاني دوز ثاني 4 ايام اخرى ولا 5 ايام كنبدل ليه الماء صافي. كنخرق عليه ما كنبقاش نمسو. اش كندير ليه؟ كنبغي ملي كنبغيه نرطبو ونبغي ناكلوه كنهز واحد حساب كيلو ولا كيلو ونص على حساب الناس اللي غيستهلكوا داكشي. على حساب كيلو انا كندير على كيلو كنهزو. ملي كنهز داك الكيلو اش كندير ليه؟ كنشرطو بحال هكا. داك الكيلو كنشرطو 2 شريطات بحال هكا، كنشرطو بحال هكا صافي كنهزو. ها كنشرطو 2 شريطات نهزو من هذاك اللي رطبتو بالماء 4 ايام هو سيمانه هو مرطب، 4 ايام في 5 ايام بدلت الماء 2 مرات. كنهز منه كيلو، الشي الاخر كنخليه. داك الكيلو اللي كنهزو كنشرطو بحال هكايا. وهذا اللي درتوه وخديروا منه حتى 20 كيلو. غطيوه ما تفلحوه، ما ديروا فيه ملحه، ما ديروا فيه حتى شي حاجه باش ما يطيبش وما يهراش ليكم. ها ما يهراش، كيبقى صاين، كيبقى مزيان، كتحيد منه ديك الحروق كيبقى مزيان. كنديرو في بيدو بحال هكا كنسد عليه، كنبدل ليه المره الاولى والمره الثانيه صافي وما كنبقاش نبدل ليه. وما كنستعمل لا ملحه لا حتى شي حاجه فيه، بحال هكا كنسد عليه وكنخليه. الساعه اللي كنسالي داك اللي في القرعه كنهز ثاني حساب كيلو كنشرطو بحال هكايا وكنرطبو في القرعه ولا في بلاستيكه وفاش ما درتي كنرطبو. عاش كندير ليه التقويم ديالو، كندير الثومه ورقه سيدنا موسى الحامض داكشي كلشي كندير. وجربوا هاد الطريقه ها هويا. تخضروا به في الطاجين كيجي بحال ديال الزنقه، تخضروا به في الطاجين طيبوا منه كلشي. بغيتو ديروه تشلضوه ديروا الثومه والربيع وشويه الهريسه كما درتو ليا يجي زوين. المهم راه حلو زوين. نتمنى استفدتوا معايا واخا بشويه.